أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم. أيها الإخوة الكرام، الإنسان أحياناً يميل إلى التفاصيل، وهذه حاجة عنده في الموضوع العلمي، وأحياناً يميل إلى الكليات. فالبطولة أن توازن بين الكليات والتفاصيل. لذلك هناك مرض خطير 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 سماه علماء النفس الغرق في الجزئيات. إنسان جاء إلى الدنيا له عمل تجاري، عمل صناعي مثلاً، عمل وظيفي، في مشكلات بعمله، بيتابع هذه المشكلات متابعة دقيقة جداً، وبينسى سر وجوده وغاية وجوده. بينسى أنه هو خلق في الدنيا ليعبد الله، والعبادة ثمن الجنة، خلق لجنة عرضها السماوات والأرض. لذلك قالوا: ما كل ذكي بعاقل. قد تحمل شهادة في الفيزياء النووية، أرقى اختصاص بالعالم، فيزياء نووية، ولا تعد عند الله عاقلة، لأنك ما عرفت سر وجودك ولا غاية وجودك، لأنك زهدت في الآخرة. كلمة أبد ماذا تعني؟ يعني حقيقة في مفهومات دقيقة جدا. أنا مثلا بضع واحد وأمامه 3 أصفار، 1000، 3 أخر مليون، 3 الثالثة 1000 مليون، الثالثة الرابعة مليون مليون، وهكذا. طيب، الواحد هنا والأصفار إلى الحائط الآخر اللي مواجه، ما هذا الرقم؟ طيب، واحد بالأرض وأصفار للشمس 156 مليون كيلومتر، وكل ميل صفر. شو الرقم؟ هذا الرقم دقيق، إذا نسب إلى اللانهاية صفر. أي رقم، الواحد بالأرض والأصفار للشمس، الواحد بالأرض والأصفار إلى مجرة. نحن ضمن درب التبابنة الشمس، ودرب التبابنة مجرتنا. في بهذا الدرب على شكل مغزلي، بشكل عضلة، يعني درب التبابنة المجرة المتواضعة، في مئات آلاف الملايين من المجرات. هي واحدة منها متواضعة جدا، شكلها على شكل مغزلي هيك، فيها نقطة. النقطة هي المجموعة الشمسية كلها. فأنت من؟ أنت لا شيء. فالأبد، إذا غفلنا عن الأبد غفلنا عن كل شيء. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ذلك هو الخسران المبين. لذلك ورد في بعض الآثار النبوية: إن العار ليلزم المرء يوم القيامة حتى يقول: يا رب، لإرسالك بي إلى النار أهون علي مما ألقى. الندم مخلوق للأبد، مخلوق لجنة عرضها السماوات والأرض، وأسباب الجنة بين يديك. لا يكلف الله نفساً إلا وسعها. ما كلفك، ما حرمك النساء تتزوج مثنى وثلاث ورباع، ما حرمك المال اشتغل. ما من شهوة أودعها الله في الإنسان إلا جعل لها قناة نظيفة تسري خلالها. يعني الشهوة تشبه البنزين بالسيارة، هو سائل، لكنه سائل متفجر. فإذا وضع البنزين في المستودع المحكم في السيارة، وسار هذا البنزين في الأنابيب المحكمة، وانفجر في الوقت المناسب،
وفي المكان المناسب في المحرك يعني، ولد حركة نافعة قد تقلك في العيد إلى العقبة مثلا. ما الذي يجري في السيارة؟ انفجارات، لكنها منضبطة. فالشهوة حينما تتحرك من خلالها وفق منهج الله لا شيء فيها إطلاقا. والدليل: ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله. عند علماء الأصول في معنى مخالف، معنى المخالف الذي يتبع هواه وفق هدى الله لا شيء عليه. يعني اشتهيت المال اشتغلت، اشتهيت المرأة تزوجت، اشتهيت المكانة العالية عملت أعمال صالحة الله رفعك ورفعنا لك ذكرك. يعني في 3 حاجات بالإنسان بالمناسبة: في حاجة إلى الطعام والشراب حفاظاً على بقاء الفرد، هي حاجة، فكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة. كم نوع من اللحم متاح لنا؟ والله بالآلاف، بس قال لك لحم الخنزير. وكم شراب متاح؟ بالآلاف، قال لك الخمر بس. فكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة. فالمحرمات أمام المباحات 1 بالمليار. طيب، فالإنسان حينما يأتي إلى الدنيا يعرف سر وجوده وغاية وجوده، لا شيء يعلو على هذا الهدف. فالدنيا كلها صفر أمام الآخرة، صفر. مرة أحد شيوخ الأزهر عاش 130 سنة، أحد الشيوخ اللي عامل شرح المفردات على هوامش المصاحف، مخلوف، عاش 130 سنة، والسنة مثل 130. ما دام في موت الحياة هكذا. لذلك أخواننا الكرام، العبرة بالحياة لا بالزمن. في بالإنسان عنده عمر زمني، يقول عنه علماء النفس هذا أتفه أعماره. في عمر عقلي، في عمر إيماني، في عمر عاطفي، في أعمار كثيرة. أرقى هذه الأعمار العمر الإيماني. يعني واحد زار بلدة لقى مقبرة، هذا عاش سنة واحدة، 2 4 5 شيء عجيب. بلدة كله سنة 2 3. فتاري هن بيسجلوا التاريخ بعد ما تاب لله واستقام على أمره. فأنت أمام حياة أبدية. مين بيقدر يقول ما في الموت؟ ما في موت. والله أنا يعني من أسبوع تقريباً إلي قريبة هون، قرية تلوذ بي، توفيت. القبر هنا غير قبر الشام، يعني حفرة متوازية مستطيلات كبيرة كثير، وضعوها بقعر الحفرة، وفي جدارين صغيرين، وفي شي 5 بلاطات، بعدين في شي تقريباً 70 سنتي تراب. طيب، ساكنة ببيت 450 متر، 2 3 سهرات، لقاءات، سفر، سياحة، أولاد، بنائم، بنات، أصهار. هذه البطولة أن تعد لهذه الساعة التي لا بد منها. مين بيقدر يقول أنا ما بموت؟ كل مخلوق يموت ولا يبقى إلا ذو الجلال والإكرام. كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوماً على آلة حدباء محمول. فإذا حملت إلى القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول. واعلموا أن ملك الموت قد تخطانا إلى غيرنا وسيتخطى غيرنا إلينا. نحن عندنا بالشام في نعوات تلصق على الجدران بكل مدينة. يعني سألت واحد بمكتب دفن الموتى قال لي بيموت 100 بالشام باليوم، وتقريباً 50 منهم لهم نعوات. طيب، بيجي واحد بيقرأ فلان الله يرحمه، هذا عميد أسرتهم، هذا طبيب، هذا مهندس، هذا تاجر، هذا رجل أعمال، هذا. طيب، ألا تعتقد يقيناً أنه في أحد الأيام لا بد من أن يقرأ الناس نعوتك؟ والله هذا الذكاء يا أخوان، هذا البطولة، هذا العقل، هذا الفهم، هذا التفوق، أن تعد لهذه الساعة. والإعداد سهل جدا، عبادة لله وعمل صالح فقط.
الكلمة الطيبة صدقة، ابتسامة بوجه أخوك صدقة، أن تكون زوج رحيم صدقة، أب كامل صدقة، صانع متقن صدقة. الأعمال الصالحة لا تعد ولا تحصى. فالعبارة أنه أنا أعيش المستقبل. الأكثر الناس بيعيشوا الحاضر والماضي. شو بتشتغل؟ والله أنا مهندس. وين درست؟ والله بأمريكا مثلا. بيحكي لك عن واقعه وعن ماضيه. طيب من هو الذي يتحدث عن مستقبله؟ المستقبل خطير، في حدث خطير. لا تبعد. إذا واحد كان ببلد نفطي ودخله كبير وكتبوا له على الجواز مغادرة بلا عودة، بينخلع قلبه. مغادرة بلا عودة. ونحن جميعا لا بد من أن نغادر ثم لا نعود. يعني ما كنتم شايفين جنازة ماشية؟ هذا إنسان مثل حكايتنا، له زوجة، له أولاد، له أخ، له صغار كبار، معارف، ثقافة، خبرات، حرفة، وظيفة مثلا، كله تركوه وحطوه بالقبر ومشي. فلذلك إخواننا الكرام، كل ذكائك وبطولتك وعقلك وفهمك ونجاحك وتوفيقك أن تعد لهذه الساعة، وما لك محروم من شيء أبدا. بس كل شهوة الله أودعها فيك عمل لك إلى قناة نظيفة طاهرة. يعني عفواً، بتلاقي بالأعراس بيطلقوا للسيارات أبواقة. طيب ما بيستحوا؟ لا، ما بيستحوا. هذا وفق شرع الله. الزواج وفق شرع الله. بالعرس بيفرحوا كثير وبيطلقوا أبواق السيارات والزينات، وهو معروف لقاء زوجي بالعرس بيصير. ما بيستحوا، لا، لأنه وفق منهج الله عز وجل. فأنت اعتقد الإسلام عظيم ودين متوازن ودين ما أغفل شيء من حاجاتك. أنت بدك تأكل وتشرب من أجل بقاء الفرد، وكلوا واشربوا بس ولا تسرفوا. بدك زوجة من أجل بقاء النوع، تزوج مثنى وثلاثة ورباع. وبتحتاج إلى تفوق، ليشار إليك بالبنات، هذا فلان أول مهندس، أول طبيب، أول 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 أول. تفوق. فالحاجة للطعام مأمنة، وللزواج مأمنة، والتفوق مأمنة. هذا بقاء الذكر. في بقاء الفرد بالطعام والشراب، بقاء النوع بالزواج، بقاء الذكر بالتفوق، كله مأمن. ليش ما نوقف وقفة هيك قبل ما نموت من حاسب أنفسنا وين ماشي أنا؟ هي الحرفة فيها حرام، هي المادة محرقة عليها طلب كثير، بدك طاولة الزهر عليها طلب كثير. بس من لعب النرد فكأنما وضع يده في لحم خنزير. ما في تقلي عليها طلب. أنت مؤمن، معك منهج. فالتاجر بيهمه بس البيع والشراء، حرام حلال بدبر حاله. أما المؤمن بيهمه طاعة الله عز وجل. يعني وقفة متأنية، فكر. بعدين بصراحة يعني أنا واحد منكم، إذا واحد طلع عن 40 يعني بصراحة هل بقي له بقدر ما مضى؟ لا، أغلب الظن لا. ممكن بس حالات نادرة. فوق 80 لا. هل بقي له بقدر ما مضى؟ فإذا مضى الذي مضى كلمح البصر. امبارح كنت طفل صغير وعندك صدرية وتروح على المدرسة وتأخذ جلاء وعشرات آخذ وأبوك فرح فيك، وبعدين حفظت الفاتحة. كل ما أجي قلت بابا تعال سمعوا الفاتحة. كنت صغير. شفت مرة بالمطار طفل يمكن خايفين يعني يأذي حاله، فعاملين له يعني حفاضات بس مو معقولة، كبيرة كثير، صار مثل كرة بالنص. قلت هذا كان لو صار وزير بعدين بينسى حاله. كان يحطوا له حفاضات ويحطوا له شغلات. هي الحياة. فأنت عيش المستقبل، عيش المستقبل. أخطر حدث في المستقبل مغادرة الدنيا، والمغادرة من كل شيء مبدئيا إلى لا شيء. ما في بيت، ما في سيارة، ما في سهرة، ما في دور كل 3، ما في سياحة، ما في طعام لذيذ، في قبر فقط. هذا القبر ما أحد بيسترجي يشك فيه. بدنا نموت.
فالبطولة لا أن نؤمن بالموت، أن نستعد له، فرق. كل الناس مؤمنين بالموت، لكن بعضهم يستعد له، والاستعداد له بالاستقامة والعمل الصالح، وأنت ما لك محروم من شيء إطلاقا. فلذلك كل مخلوق يموت، ولا يبقى إلا ذو العزة والجبروت. والليل مهما طال فلا بد من طلوع الفجر، والعمر مهما طال فلا بد من نزول القبر. وكل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول. فإذا حملت إلى القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول. إلي صديق بالشام، والده من كبار الأغنياء، يعني البيوت بالشام 5 ملايين، 6 7 10 20، بيته حقه 180 مليون بأرقى أحياء دمشق، 450 متر، الجدران مزدوجة مشان العزل، قسم شرقي قسم غربي، شيء مو معقول إطلاقا. يعني على أول الشتاء تجي حرامات من فرنسا، ما له وزن، هذا أغلى أنواع الصوف موهير، أغلى وزن، عايش حياة تفوق حد الخيال. توفي هو ابنه صديقي، أنا لازم يكون بالجنازة. القبر اللي اشتروه فتحوا لقوا في مياه سوداء، مياه مجاري، فلتان عليه مياه المجاري، ما بقى في حل. سألوا ابنه نحطوه شو نساوي يعني؟ طلعت هيك أنا واحد منقول من بيت 450 متر، شيء تحار به العقول. في عنده غازات للسقف واصلة حقها مليون، غازات هيك زينة، هو تاجر تحف كان، وعنده يعني أموال طائلة. هذا الإنسان حطوه ببيت بقبر في مياه سوداء، مياه مجاري، ما له حل، بده يمشوا في بالجنازة عدد كبير طالع، وهذا فتحوا له في مياه مجاري، حطوا له شيء. أنا بقيت جمعة ما أقدر آكل. شو هذا؟ كل بطولتك وكل ذكائك تعد لها الساعة. هذا القبر قد يكون روضة من رياض الجنة، قد يكون مد بصرك، وقد يكون والعياذ بالله حفرة من حفر النيران. فلذلك إخواننا الكرام، قضية الدين قضية خطيرة جدا، قضية مصيرية، يعني سعادة للأبد أو شقاء للأبد. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. والآية بس كثير دقيقة، يعني كلنا على جهنم رايحين. وإن منكم، إن حرف نفي، ما منكم واحد إلا سيرد النار. العلماء قالوا من باب التطمين، يعني ورود النار غير دخولها. أنت وزير داخلية، بيجيك وزير داخلية بريطاني، حبيت تفرجيه أنه أنت بلد متقدم جدا، بتفرجيه السجن تبع البلد، أخذته على السجن. هذا مو سجين، هذا زائر هذا وزير، بس جاي على السجن وارد، بس مو سجين. وإن منكم إلا واردها، لأنه الله أسماء الحسنى كلها محققة في الدنيا كلها، إلا اسم العدل محقق جزئياً. الله بيكافئ بعض المحسنين تشجيعاً للباقين، وبيعاقب بعض المسيئين ردعاً للباقين. الحساب الختامي يوم القيامة. فيلد الإنسان النار المؤمن ليرى عدل الله المطلق. شوف اللي ساهموا بشقاء البشرية، اللي عم يقتلوا الناس ليل نهار مرتاحين، قاتل له 500,000 ومرتاح، يبتسم على الشاشة كأنه عامل عمل بطولي. شعب أعزل عم تضربه بالصواريخ وبالطيران وبالمدافع، ما عنده هذا الجيش مساوي لجيش مقابله. في جيش مقابل جيش، مو شعب مدني قاعد بيوت كلها آمنة، قصف قاتل له شيء 400-500,000، بيبتسم إذا كان طلع بمؤتمر صحفي. هذا بدك تشوفه محله بالأخير. وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أرضنا وارض عنا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.